لك يا رجال مشان الله زيد. طولي بالك يا حلمي طولي بالك. ليك؟ لك والله خايفة تمرق لشي طيارة تقوصها. هلا الطيارة مو شايفة غيري لحتى تقوصني؟ يا بي طيارة انجليزية ولا المانية؟ والله ما بعرف بس اكيد انجليزية مشان هيك العثماني عم يقوص عليها. ابو عبدو مشان الله زيد. لك خلصنا بقى شو بكي؟ لك الله يعينك على عقلك يا رجال. لك يلا يلا نازل. ابو عبدو ابو عبدو انا مش ما عم برد عليك. ابو عبدو يا مو ليش ابي زت الطربوش هيك على الارض؟ يا وينه؟ قلت لهم 10 خواريك اسمحوا لانه رسائل. كانه الشباب عازلين عسكر جايبينه. هلا اخي عمر شاهد اخي والله عمر شو شافوا لهون؟ الله حيو العديد. لا سلامتك الله يسلمك. سلام عليكم. سلام سلام الله. لك اخي انت ليش لابس هيك؟ والله يا اخي صارت معي قصه طويله عريضه هلا بحكي لكم اياها من اولها لاخرها. مرحبا عليك. واصل واصل يا عمور. يا سامعين الصوت صلوا على النبي. يا سامعين الصوت صلوا على النبي. انتقل الى رحمته تعالى محشوم من ويلاتي ابو عبدو. سامحوه يا اهل الجيره سامحوه يسمع عنا وعنكم الله. لا اله الا الله. عند الشدائد نفحوه يا ابو عبدو. اخ يا صهري انكسر ظهري. وحد الله يا ابو صفوان. لا اله الا الله. وحد الله يا رجل. يا الله حسبي الله ونعم الوكيل. كل على الطريق. يا رب يا رب.